بسم الله الرحمن الرحيم. اذا حاله تاع الكلب القادم من ولاية خنشله والذي تم نشر حالته يعني في الصفحات. جانا اليوم الصباح، درنا له l'examen général، même درنا له تشخيص بالسونار، شفنا له les viscères، شفنا الاحشاء، شفنا كلش. درنا radio numérique على le crâne، على الجمجمه، باه نشوفوا هي اذا كاين كسور ولا لا لا. Même درنا له l'otoscope، درنا exploration تاع les oreilles، est-ce que عنده otite. لمن لا يعلم، الحالة تاع الكلب هذا يبقى يدور في البلاصه، يبقى يدور في البلاصه. احتمالات كثيرة كثيره، ممكن ورم سرطاني حتى في المخ. Donc هو بحكم انه صغير، يعني نادرا وين حتكون حالات. Des fois يكون عندنا مثال otite، التهاب الاذن، تلقى راسو penché كيما هكا ويدور في البلاصه. واغلب الظن، اغلب الحالات c'est un traumatisme. هذا تعرض لضربه، الحمد لله ما سببتلوش كسور ولا في الجمجمة والاشعه بين ذلك، mais سببت اذى للداخل. Voilà، كيما نشوفوا الحالة تاع الكلب يبقى يدور في البلاصه، يبقى يدور في البلاصة هكا. Voilà، يبقى يدور في البلاصه. Mais الحاجة اللي تفرح انه الكلب كي يشوف الماكلة يتريقل. يبقى يدور في البلاصه، trouble vestibulaire. Voilà، كي يشوف الماكلة ها même يتبع الماكله، ها يتوقف. تسمى كاينه بشائر خير ان شاء الله، كاينه بشائر شفاء. ها voilà، ها même يتبع الماكله. Voilà، ها oui، كاينه ها يتبع شوية الماكله. ها voilà، ها او يمشي. Donc هنا بربي ان شاء الله هذا un simple test يبين لنا بلي راهو كاين بربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله كاين امل في الشفاء تاعو. نمدو في حاله مضادات للالتهاب، فيتامينات اللي تقوي الاعصاب، ونقولوا ان شاء الله خير. بارك الله فيكم، رمضان كريم، غزة قلوبنا معكم. سلام.